السلام عليكم chers auditrices et auditeurs مرحبا بكم في الريد زون بودكاست. مازلنا عند ريد بول معكم سامي بوسبحة واليوم عندي ان انفيتي اللي راني فرحان كي استقبلته معي اليوم في البودكاست. واش راك جابر؟ صافا عليك يعطيك الصحة. جابر اي لو فونداتور تاع واحد الجروب واحد لو كوليكتيف اللي نورمالمون كان يحل فيستا تاعو تشوفوا اسمه وتقدروا تروحوا تابوني في الانستغرام تاعو باسكو عنده دو تري بون كونتوني. سي ادرينالين اديكت وكيما اسمه راوي يبين جابر اي ان اديكت الادرينالين بالعربيه عنده موتور في راسو. جابر واش راك؟ عليك مليح انتك؟ انا فرحان اليوم كي جيت. با ميرسي صافي حاجه دو كاليتي سي ان برودوي دو كاليتي اللي حيخلي الناس يعرفوا مليح. جابر راح يكون باش تعرفوا برك جابر راح يكون سوفون بريزون يعني راح يولي في ليميسيون باش حكينا على بزاف لي سوجي اونتر اوت اليوم راح نحكوا بزاف على دريفت باسكو جابر اي ان باسيوني دو دريفت يموت على دريفت وراح يسي اكسبليكي لنا سي كوا لا ديسيبلين كيفاش تقدر تولي دريفتر اكسيتيرا. دوك تشوفوا البودكاست وشنو هي ابونيو لجابر ابونيو البودكاست باش تزيدوا تشوفوه وتشوفوا شحال منكم معنا. دونك جابر وقتاش بديت دريفت ديجا احكي لي. دريفت ديجا شو حكايه طويله en tant que passionné mais de façon je vais dire entre guillemets pro. C'est à partir de 2019 2020 fin 2019 ديجا في راسك قاسم لو كوتي بروفيسيونيل والكوتي اماتور اللي كنت تعلم كنت تحب لا باسيون ما كنتش بروفيسيونيل. اكزاكتومون. سي كوا لا ديفيرونس وشنو هو الفرق ما بين دريفتر اماتور سادير حبها بالك يبراتيكيها اوفيسيوزمون وبين ان بروفيسيونيل تاع دريفت دو مانيير جلوبال بيان سور. كاين بزاف حاجات مي نابورديو شويه لي بوين. نقولوا بليك سي لا ديسيبلين. كي تكون اماتور ما راكش ديسيبليني فريمون راك تدريفتي نابورتو دير واش حبيت في الزنقه قدام الغاشي اكسيتيرا وبالك ماشي هذه ما تمدش ايماج لي لازم تتمد على لا ديسيبلين. ومن بعد دوزيام فولي سي فولي بودجي الدراهم شحال راك واجد تحط على الطوموبيل تاعك وشحال راك واجد تحط على لا باسيون تاعك باسكو ديجا لي سبور اوتوموبيل كاع بصفه عامه سي دي سبور شير فان سي ان سبور شير تحق تصرف على الكروسه لا ميكانيك تحق تصرف على روحك لونطرينمون تاعك دونك سي ان سبور جيماجين شير. الوغ لا لو دريفت بالك باسكو لو دريفت يسخم زياده على لي كورس اوتو ان جينيرال. بعد موراها نسحق تعطي لي استيماسيون تاع شحال نسحق دراهم بانوا لي دريفتور جومغي بيان من بعد دي لي دوفي. دونك احكي لي ديجا دو باز على ادرينالين اديكت كيفاش لقيت روحك نكري هاد لا فامي اللي نعرفوها باسكو هنا رانا مريضون نعرفوهم تاع ادرينالين اديكت سي اون غروند فامي فيها دي بيلوت دي ميكانيسيان راح يجوزوا عندنا ثاني في ليميسيون. كيفاش بديت باش كريت هاد لا فامي هاد لو كوليكتيف منين جات هاد لا فامي؟ الحكايه بدات شوف قد ما بدات كبر لا باسيون قد ما بدات الحكايه هذه تبان. بدات en 2013 حليت من شان يوتيوب تحكي سبيسيالمون enfin c'était exclusivement de la moto كانت تحكي غير على الموتو. بديت ندير دي فيديو ديالي دي كومبيلاسيون تاع كيفاش نسوق نوري الناس كيفاش يسوقوا لا موتو كيفاش يديروا اكسيتيرا. وبدات تكبر الحاله بدات الاودينس تجي بدات الناس تانتيريس على هذا الكونسيبت. ومن بعد en 2019 j'ai décidé تولي une équipe. بدا لو موفمون تاع سبور ميكانيك في الجزائر يبوجي بزاف بداو الناس يسون بوكو بلوز انتريسي دريفت لا كورس لا موتو. انت باش رجعت ادرينالين اديكت سامبل شان تاع يوتيوب تاعك تاع جابر اون فامي اون ايكيب صديق فقت بلي كان انتيريو ان بوزوان صديق السبور ميكانيك عم يطلعوا الناس يدومونديهم وانت حبيت ريبوندي لهذاك البوزوان فوالا. والثاني كاين حاجه واحده تريز انتريسونت بديت نشوف بلي ما نقدرش نبراتيكي لا ديسيبلين تاعي كيما راني تيترو بيرسونيل وحدي كيما لازم كيما كنا نحكوا اماتور اون فادير فوالا اماتور. دونك il a fallu créer une communauté تبدا توري للناس توعي الناس تفهمهم كاش يديروا باش يديروا هاد سبور ميكانيك واش لازم لهم واش ما لازمش يديروا سورتو واش لازم يندار واش ما لازمش يندار. دونك باش توري للناس حاجه كيما هاديه وتكون كريديبل لازم يكونوا معك ناس بزاف. دونك في لا فامي ادرينالين اديكت اون كونت ايوب عباس هاله ايوب عباس اللي باردون سي ان بيلوت بروفيسيونيل بارتيسيبا في بوكو ديفينمون بوكو دو كورس اللي راح يكون معنا ثاني في الريزون بودكاست هنا عند ريد بول وراح يعطينا ليكسبيريونس تاعو دو فيريتا بيلوت باسكو جيماجين ايوب سي ان بيلوت تري اكسبيريمونتال بوكو ديكسبيريونس دونك فوالا سي بور سا لازم تابوني البودكاست اوسي باردون ايوب اوسي شكون كاين ثاني دي تكنيسيان في الاوديو فيزوال كاين دي ارتيست دي ميوزيسيان اي دي بانتر دي اكتور. دونك هادو ما واش حابين نبينوا ليماج بريمير تاع ادرينالين اديكت سيك الناس لي باسيوني بالسبور ميكانيك يقدروا يتعاملوا مع كاع الناس الاخرين سي اون ديسيبلين كي تكون باسيوني
في سبور ميكانيك تقدر تتعامل مع لي زارتيست دونك لارتيست يقدر يكون باسيوني سبور ميكانيك وانت تقدر باسيوني الله في الكونتوني تاعك دونك اكزاكتومون سي بور سا يتلاقاو والكونتوني اللي حنا نديروه لو كان ماشي الناس اللي تاع لوديو فيزوال هما يميت سون فالور الياس ريد زون حنا ما نبانوش ما نقدروش نبانو صافي حاجه اللي تريح اماتريس وتريح لتحتها دونك باش نطلعوا النيفو لازم اون كومبليمونتاريتي ولازم توت اون ايكيب واحد ما يدير وحده ما يقدر يدير حتى حاجه بيان سور دونك في الحاله اللي انا فيها دوكا في الجزائر سادير اون بارلون دو دريفت واش نسحق انا باغ اكزومبل دونك بيرسون باش ماشي نولي بيلوت بروفيسيونيل انترناسيونال دو دريفت مي نبدا نقرب من لا ديسيبلين ونبدا نتعلم واش نسحق شوف سي تري سامبل دوك حنا لا كوميونيتي تاعنا دريفت لا ديسيبلين دريفت حاجه جديده عليها دونك الناس ما على بالهاش كيفاش دير باش تبارتيكي دريفت ما على بالهاش ميم با واش شنو دريفت اون رياليتي دونك باش تقدر دير دريفت واش لازم ديجا لازم تترابروش من الناس اللي يعرفوا لا ديسيبلين باغ اكزومبل تجي عندنا حنا اون طونك تيم ادرينالين اديكت نفهموك باللي فوالا باش دير دريفت لازم تكون ممبر في ان كلوب تاع سبور ميكانيك لازم يكون عندك ان فييكول بريبا تاع دريفت مي باش دير فييكول بريبا تاع دريفت واش لازم لك سي توت اون تكنيسيتي حنا نقولوا لك لا بريبا اللي تندار لونغ كبير سواب تاع الموتور ولا ما تسحبش سواب موتور الفريناج تاعك لو فرام تسمع لي زانفورماسيون on va dire c'est important كامل نسحقهم شغل لازم لك ماشي اون تيم مي لازم لك دي جون سبيسياليزي باش هما يعطوهم لك يفهموك باسكو فوالا لو كان بالك تطلع كروستك وحدك بلا ما تتبع لي نورم بلا ما تتبع لي بيزون تاعك ما راحش تخرج لك كروسه تاع دريفت باش نتفاهموا يفو ميت لو بوين سو حاجه تقدر دير دريفت بان فييكول سامبل يكون بروبي اما واش رايك في الديبات تاع بروبولسيون تراكسيون دريفت تراكسيون دريفت بروبولسيون جو ديري كو دريفت تراكسيون ماشي حاجه ما تيكزيستيش ما سي با دو دريفت نو سي با دو دريفت سي دو لا غليس سي دو لا غليس ما تامنش بهم نو سي دي باسيوني شوف باش الحق يدير حاجه كيما هذه سي فريمون عنده الدوزه تاع دريفت في راسو وانت راك بوغ سو البروجي اللي دير فيه سي باش الناس اللي يدريفتي بدي فييكول تاع تو لي جور تراكسيون يولوا عندهم لي موان داكسيدي دي فييكول بروبولسيون دي بريباراسيون انترينمون باش فريمون هذيك لا باسيون يديروها في بالهم ويميتريزيوها سي صا هذه هي ولي دي برينسيبال كون دوا شوميني سيك ماشي يدخل الفييكول تاع دريفت اوتوماتيكمون يسقم غالي وي اون فادير بور 80 مليون تقدر دير فييكول تاع دريفت سامبل تقدر كما سمعتوا 80 مليون عندك كروسه تاع دريفت تاع دريفت دونك هادو الناس نعاودوا نوليو الناس اللي دريفتيو بلي تراكسيون سامبول لي كومباني سي دي جون تيلمون باسيوني كراهم يديروا حاجات اللي الناس واحد اخرين باسيوني نون با اوزي فير اون ريسبكتو سا بصح بور فير لي شوز اون بون اي دو فورم لازم لك ان فييكول بروبولسيون داكور باسكو انت كنت تحكي لي على صدير الناس واش يدير واش راهي قادره دير فوالا سا لا ديفيرونس ما على بالهمش بلي بلي مويان اللي عندهم وبلي كومبيتونس اللي عندهم تاع لا كوندويت يقدروا يديروا بزاف خير سي لا وين لازم تروح عند الناس اللي حصلوا في حياتهم كيما حنايا باش عرفوا شنو دريفت وباش عرفوا كيفاش يدريفتي وباش تعلموا هما يعطوا لك دي زاستيس كي فون تراكورسير لو شومان ينقصوا عليك الطريق وينقصوا عليك الانرجي يعطوا لك دي انفورماسيون سوبر اوتيل يعطوا لك دي اون فادير يخلوك تميتريزي هذيك لا ديسيبلين اللي بالك دي تميتريزيها مي ماكش فاهم ميم با راك لاحق بالك في نيفو تاع بلوكاج باش تطلع السطاج اللي فوقها لازم تشوف الناس اللي راهم في السطاج اللي فوق هما يطلعوك يعاونوك تطلع الفوق وي تو افي دونك انت احكي لي ليستوريك بيرسونيل تاعك سادير اسكو بارتيسيبي ديجا في ايفينمون تاع دريفت اسكو عندك كروسه تاع دريفت وينك واصل في دريفت انت شخصيا بون انا بيرسونيلمون لو دريفت جو مي سوي بيان انتريسي دريفت en 2019 donc j'ai un véhicule prépa E30 coupé E30 coupé BMW E30 est-ce que قابلتوا ريهان نديروا تمهبلوا جويه بها bien sûr avec plaisir نديروا même un épisode غير بها en live donc c'est une E30 coupé فيها un swap M60 B40 pour les connaisseurs c'est un V8 4 litres c'est un V8 4 litres يخرج combien de chevaux il يخرج 298 chevaux pour un poids de on va dire 890 kg donc rapport poids puissance نحسبوا rapport poids puissance يكون بزاف كبير هي ce qui est plus intéressant في الدومين تاع car park drift c'est le couple اللي كاين في طونوبيل لا بويسونس نبداو نهضروا على لي دريفت دو كوت ولي تانديم تما كنبداو نهضروا على لا بويسونس مي بور فير دو دريفت كار باك دريفت on n'a pas besoin vraiment d'un moteur très puissant malgré qu'il y en a beaucoup في الجزائر malgré qu'il y en a beaucoup في الجزائر des véhicules très puissants donc هذه الكروسه اللي ما تبارتيسيبي بها ولا تعلم بها انت c'est des في les entraînements et tout mais un championnat organisé par la fédération algérienne des sports mécaniques ou là non c'est le prochain هو اللي نبدا نبارتيسيبي فيه d'accord مازال ما شاركش on va dire بروفيسيونيلمون بارلون مازال ما شاركش في ليفينمون اللي فات يا يو العام اللي فات برك اللي كاين ايفينمون
تاع دريفت organisé par la fédération. Ou par rapport à l'organisation d'un événement de drift, que ce soit par la fédération ou par une équipe, qui m'ont dit Adrenaline Addict, où je sais pas organiser un événement drift. Ou quel type déjà? Parce que à la belle le drift c'est plusieurs disciplines. Mais par exemple, je sais pas organiser un événement de car par drift. صح. كاين بزاف دي فولي. نبداو بالفولي ادمينستراتيف. Oui. Le volet administratif va falloir que l'événement يكون عندك une autorisation, on va dire une confirmation de la FASM, Fédération Algérienne des Sports Mécaniques. بها تجيب des affirmations عند la protection civile ou عند la police et la gendarmerie pour assurer la sécurité et le volet HSE, hygiène, sécurité, environnement. Et puis il va falloir que l'information تلحق les clubs تلحق l'information les clubs باش هما يقولوا لي بيلوت تاعهم. Parce que les clubs l'événement تاعك ما حاش يكون فيه de véritables professionnels. Voilà, qui dit club dit pilote. Donc لازم انت ما تقدرش تروح directement عند les pilotes, لازم تروح تشوف le club par le biais de sa stratégie de communication يشوف les pilotes. Les pilotes تاعهم بعد les pilotes لازم تعطي لهم وقت يوجدوا روحهم. يبريباريو روحهم. يوجدوا روحهم psychologiquement et logistiquement parlant. يوجدوا طوموبيلات تاعهم. طوموبيلات فيزيكمون بالك تاني. بنوات voilà, une préparation physique. باش يكونوا واجدين l'événement. Donc on va parler d'un intervalle تاع 1 mois. تقول à l'avance 1 mois. يوجدوا راحهم يجيوك l'événement. ومن بعد les pilotes qui يكونوا informés لازم les passionnés تاني تاع سبور ميكانيك يكونوا informés. C'est la communication تاع l'événement. باش الناس كيما حنايا يجوا يكوفريوه يشوفوا يتعلموا بالك يتانتريسوا باش يدخلوا يقولوا كيما هذوك لي بيلوت enfin يدخلوا في دي كلوب peut-être. Exactement. وثاني باش تطلع awareness تطلع الناس يعرفوا وشنو دريفت وكيفاش ندير دريفت وش حيكون في ايفينمون تاع دريفت. بلي كيما كنت تقول لي بلي اوليو تدريفتي برا في دي روت اوفيرت قادر يكونوا دي ايفينمون كيما هادو بارتيسيبي فيهم بكروستك ولا مع ان كلوب اون فادير. اكزاكتومون هادوك علاش الناس يدريفتيو برا سي تو سامبلومون ا ديفو de circuit et de place ou parce qu'un a une addiction à l'adrénaline. Une addiction à l'adrénaline, exactement. Donc ils sont obligés de ressentir la sensation. Win بلا موان عندهم. وش هو البروشين ايفينمون اللي راح يكون اورغانيزي بهذا لو كادر اون فادير دو دريفت؟ On va parler, je vais parler de la team Adrenaline. Bien sûr. Qu'il y a un événement qui va être organisé en mars d'ailleurs. Ça sera du drift. C'est un championnat, c'est un car park, On va dire c'est un événement isolé, mais dans nos projets cette année, on organisera un championnat de drift. Mais pour commencer, ça sera un événement isolé. car park drift. Donc وقتاش هذا راح يكون في مارس؟ En mars. في مارس ان شاء الله سي بو ان ايفينمون دو دريفت تقدروا تروحوا تشوفوهم. On va dire انتم درتوا ليفينمون باش تعاودوا تجيبوا لي بروجيكتور على دريفت. Voilà, pour revivifier الحالة parce que دزنا من هذه لا بيريود تاع الكونفينمون كل حاجة حبست. Donc باش نعاودوا نحييو الحالة نحاولوا نحييو سبور ميكانيك. Eh ben, un petit événement de drift. D'accord. Par rapport le drift en lui-même, carrière, on va dire. Un stéréotype de sport dangereux, parce que c'est de la glisse. C'est un dérapage normalement. Est-ce que c'est un sport dangereux à la base? C'est un sport dangereux, mais le cas de un petit comparatif, avec la course de côte, ce n'est pas aussi dangereux. Par exemple, le drift, c'est de la glisse à basse vitesse, car park drift. Car park drift à basse vitesse, 60-80 km/h. Donc au pire des cas, quand tu تدخل في كاش obstacle. Je précise qu'il تدخل في كيما قلت لي ترشق سي صار لي موتور باسكو جابريت ان موتور كيما نورمالمون يبان بلي سي ان موتور وراح يجي يحكينا على لا موتور في ان اوتر ايبيزود. كي ترشق ان اوبستاكل في السيركوي ما عندها حتى علاقه برشقه تاع برا سي صا. Exactement, parce que déjà les normes تاع tracé تاع circuit font que les obstacles vraiment rigides يكونوا بعاد على tracé تاع circuit. Bon déjà tu es architecte ou كاين des architectes pardon de circuit, c'est ça. Voilà. كاين des techniciens de circuit هما اللي يديروا tracé. les obstacles اللي يكونوا les tracés les courbes كيفاش يكونوا دايرين. Ça n'a rien à voir كاع مع الطريق تاع برا. Ça n'a rien à voir. برك un petit exemple قال عندك من لين droite وين فيها un virage دائما عندك un espace dégagé موراها او كاو تعطي الفريناج تاعك ما تدخلش في الناس. عندك l'espace باش تحبس وبالك الكرافيي c'est ça en général. Bon en général c'est des parkings donc بالقريب تاع الجودران تحبس. Mais ça c'est un petit exemple. C'est-à-dire même qui sera dans le pire des cas un accident là راك في route fermée danger الاولى حيكون عليك. Ou c'est pas vraiment un danger كبير. C'est pas un danger parce que déjà la voiture فيها des normes de sécurité انت بالك تكون داير équipement un casque etc. ما عندهاش كاع علاقه ما عندهاش علاقه. Par contre برا شوف جو سوي انا ديجا ودريفتيت برا وانا ديجا صرات دريفتيت برا وجريت برا ودرت دي زاكسيدون اكسيتيرا. مي اون فوا تعرف كيفاش تمشي الحاله في سبور ميكانيك في الجزائر
وين تقدر تروح شكون تقدر تابروشي شكون يقدر يوري لك الحاجه كاش تندار راك حتمينيميزي لي ريسك بزاف وراك راح تنحي بزاف ديال راح تكالمي روحك اون فادير باسكو لا بليبار تاع لي بيلوت و لي جون ديسيبلين في الدومين يسوقوا بالعقل برا سي كيما لي سبورت كومبون جينيرال تلقاهم دي جون ما يتضاربش برا سي لا ميم شوز بارابور لي سبورتيف برو سي سامبل ليكواسيون اي سامبل انت عندك اون دوز دادرينالين لازم تديها برا ولا في السيركوي خلاص تدير لا دوز دادرينالين تاعك في السيركوي دون مانيير بروتيجي دون مانيير بروفيسيونيل وراك تتعلم بزاف حاجات زياده صافا تبيرميت برا تسوق غير بالعقل وتكون تري كالم سي فري دونك اسكو نقدروا نقولوا بليك بون لو دريفت ديجا لو سبور اوتوموبيل لي كورس دو كوت اكسيتيرا يقدروا يكونوا ان موين يقدروا يكونوا وسيله باش نديروا لا بريفونسيون روتيير. C'est un moyen très efficace. Les jeunes, ils sont impliqués dans les accidents. À l'acteur de 30%, c'est des nouveaux permis bleus. Donc, est-ce que Vera qui connaît un moyen de prévention? C'est un moyen très précieux de prévention. علاش déjà انت كي دير هاد لا ديسيبلين تاع سبور ميكانيك في ان كادر اونكادري با دي بروفيسيونيل والناس على بالهم واش يوريو لك يعلموا لك كاش تسوق اكزومبل تعرف سي كوا ان سو فيراج تعرف كوا ان سور فيراج تعرف سي كوا ان 4 رو تعرف سو كي كوز ان ترانسفير تاع لا ماس تاع الطوموبيل تاعك هنا تشفا مينيميزي اون فادير ا بلو دو 80% الغلطات اللي ديرهم في الطريق اللي يخلوك ترشق تسمع بلا لا كومبيتيسيون راح تتعلم دي برينسيپ دو باز في الكروسه وفي لا فيزيك تاع الكروسه اللي ما تعرفهمش كي تكون تسوق هكذاك انت راك تحوس على الراش تاع الادرينالين تجري بلا هاد ليموسيون تميتريزي لا فواتور اون كا دو دونجي ولا برا اكزاكتومون الغلطات هذوك بازيك اللي يديروهم الناس اللي يديروا دي زاكسيدون غراف ما ديرهمش ما توليش ديرهم هذه باسكو جيماجين باسكو كيما راك تحكي سي تيبيكمون هضره تاع موطار باسكو لي موطار دائما يمشوا يخافوا في الطريق باسكو لا بليبار دو طون يتامبليكاو دي زاكسيدون معاك راسك عندي حاجه دائما نقول باش تسوق موطو في الجزائر لازم تكون انت البريداتور داكور لازم فريمون تسلك راسك يكون عندك دي ريفلكس دو فو لازم يكون عندك اون كونيسونس بزاف فاصون هذا راح نحكوا عليها في ان ايبيزود سبيسيال ديال لا موتو لي موتار دونك وي لو دريفت est un sport dangereux mais لو كان تميتريزي تكون عندك un circuit un club une discipline etc ça devient plus une passion qu'autre chose on va dire oui كنت تحكي لي على circuit justement parce que الجزائر عندها نقص كبير في لي circuits ça ما كاش vraiment ما كاش شحال كاين باغ اكزومبل لي circuits دوك بريزون on va dire كاين c'est des circuits de karting اللي كاينين في الجزائر et je vais dire à tout casser 5 منهم 3 في ألجي والباقي برا داكور مي سي با فريمون دي سيركوي اللي تقدر دير فيهم دريفت ولا اون كورس اوتو حكيت لي بلي كان راح يكون ان سيركوي نورمالمون بروجي كاين ان سيركوي اللي لا تيم ادرينالين اديكت فيها لي تري امبليكي سي بور سا لازم تبقى ادرينالين اديكت فوالا دونك لا رياليزاسيون تاع السيركوي on va la partager même la logistique تاع السيركوي qui va fonctionner après on va le partager même les informations techniques etc pour les gens qui sont intéressés d'accord c'est le plus grand circuit اللي واحد دار في الجزائر pour l'instant le plus grand circuit في معلمة راح يندار et ça sera un circuit تاع karting sur les normes internationales de karting déjà mais il est tellement grand qu'il حيكونوا فيه des courses automobiles حيكونوا فيه drift راح يكونوا فيه des courses moto il va englober pratiquement كاع les disciplines تاع sport mécanique اللي كاينين في الجزائر كيما قال لي واحد الانسان مقبل سي النيربرغرينغ تاع الجزائر النيربرغرينغ تاع الجزائر هذا هو اسكو تقدر تجيب كروستك وتسيها في السيركوي bien sûr تدير ماكش حاب تولي بيلوت ولا حبيت نسي كروسي في السيركوي انت اماتور تحب تدخل تحرق سي لو تيرم اللي تيتيليزا حاب تحرق تجيب عندك لوغان عندك كيو جابونيز عندك واش رايك في كورس داسيا سونديرو فيات بوينتو سيزيري في الفيوتشر سيركوي راح يكون واش لا عنصر ماشي كيف بالبونتو كمل بالبونتو الراجل دي بارك فيرمي ما كاش لازم دو فيكول ايدونتيك دونك قلت لك سي سيركوي محلول للبوبليك كامل tellement organisé que تقدر تجيب الطوموبيل تاعك تدخل داخل يوغا ميم ان غاراج ميكانيك ان غاراج دو طولري تغاريها ان باركينغ pour les abonnés الجنه تاع الاوتوموبيل bah oui c'est un circuit هذا سي le projet voilà justement وقتاش ان شاء الله راح يكون هو شوف on va dire d'ici fin 2021 il sera opérationnel d'ici fin 2021 mais حنايا on va dire court circuit tel حاله une fois le tracé كاين باش كيكون opérationnel يكونوا déjà beaucoup de choses fait يكون opérationnel حيكونوا فيه des hébergements حيكونوا فيه une très intéressant comme projet voilà حيكون فيه بزاف حاجات يخليو لي باسيوني تاع سبور ميكانيك ميم كاين الناس اللي يعودوا يجيو يريحوا في سيركوي تماك ميم بلا ما يجري بيان سور يتفرجوا يشوف ياسو هذيك لا باسيون فوالا يشوف طوموبيلات يجري وميم طار مع فاميلتو يفطر ولا راه يتعشى ولا راه ياكلوا دي كريب ولا دي كلاس
Merci. Voilà. Inch'Allah, de toute façon, le projet il est très ambitieux. هذاك واش كنخرج في الجزائر parce que bon, on va حكينا على دريفت حكينا على la passion automobile etc. Mais les moyens qui m'ont coûté, les circuits déjà, les clubs, les médias, la communication, ما كاش في le sport automobile. Exactement. ومقبل عطيت لك une simple question. قلت لك شحال تستيميلي زعما انا نولي ان اتليت دو دريفت شحال تستيميلي شحال نسحق سوا دراهم وقت انفستيسمون Je vais dire très brièvement ندخلوا في هذا السوجي نقول لك وكاش بيطلعوا لي شيفر منا نقولوا بليك pour un budget تاع 80 مليون داكور تقدر تبريباري ان فيكول دو هذا الفيكول حكيت لك من قبل نعطيك بلوس دو ديتاي على هذه داكور يقدر يكون عندك اون او 36 شاسي تاع او 36 بفيكول بالموتور تاعها 2 لتر 20 بيفا بان بون سودي تاعها البون اللي فيها سودي اونغل دو براكاج كاين صاحبنا يخدم دي زونغل دو براكاج فابريكي في الجزائر في الجزائر يويو في الجزائر مخدوم لونغل دو براكاج هذه لا بيرتينونس تاع التيم اوسي باسكو كي تحق عفسه تحق ميكانيسيان اون بياس اكسيتيرا دائما عندك الريزو نيتورك تاع كاين كلش شوف تحقش تلحق اون انفورماسيون كاين ميم معنا دي جورناليست اللي سون تري انتريسي امبليكي هذيك الكوتي ميديا على بالي مي سادير ميم كوتي كونكري براتيك عندك عفسه في الكروسه تقدر ماشي نتوما تخدموا تقدروا تبعثوا عندك شي واحد سي دائما لافورماسيون هذيك اللي باسكو كاين بزاف عباد دي فوا يبعثوا لنا هنا في ريد زون اسكو تعرفوا ميكانيسيان يخدم هذه اسكو تعرفوا ميكانيسيان يخدم تويوتا ما باليش سا ديبون صدق حوسوا على المعلومه فيك سان بروبليم جلوبال في الجزائر ما كاش دي باج جون ما كاش دي زانيير تسحق عباد يوروا لك ودو لا سوليداريتي هذيك تاع الدومينوتو سبورتو سي تري امبورطون باش تفهم شحال لومبلور دو لامبليكاسيون تاع هذه الحاجه ميم تحق دي بياس ما كاش في الجزائر نعرفوا ناس يجيبوا لك دي بياس من ليترونجي بداو الحلم با وي il faut voir grand donc une BM 36 قلت لك on va dire 36 moteur تاعها 20 B20 2 litres بان بون سودي un petit angle de braquage مخدوم هنا هوم ميد هاند ميد في الجزائر ça va te coûter, on va dire les sièges baquets le dakhel, 2 sièges baquets تفرخها ça va te coûter dans les 80 millions. 80 millions véhicule opérationnel. Le véhicule opérationnel تاع دريفتي parce que justement tu as عندك beaucoup d'expérience côté administratif, côté papier etc. Est-ce que qu'il y a des homologations, des problèmes qui te modifient le véhicule هكا ولا ça cause aucun souci؟ هي tant qu'il يكون le véhicule le seul souci اللي تقدر تصيبو سي بالك ما تجوزلكش الطوموبيل كونترول تكنيك. mais une fois une fois parce que كاين par exemple des châssis دور برا parce que كاين des fois des châssis diesel par exemple واحد تي دي اس يديروهم يرجعوهم اسانس هنايا لازم تجوز عند كونترول تكنيك عند انجينيور من تا طونك الفيكول تاعك يكون اسانس تبدل موتور اسانس ولا ما تبدلش كاع موتور تخليه 2 لتر اسانس كيما راه تما الفيكول كلكو بار ما تبدلش اون فوا الفريناج تاعك مليح اون فوا لي كومبوزون تاعك تاع الطوموبيل كامل ملاح تجوز لي فاد ستوب يمشي ولا فار يمشي ولا كلينيوت مثلا الفيكول يقدر يمشي اومولوغي روت فيها حاجه اللي ماشي روت مبدله سي لونغل دو براكاج لو بون سودي اي سي دي شوز كي نبلوك با ما يديرونجيوكش ما يبانوش في الطريق دايوغ ما يبانوش فريمون با بانوا سير سيركوي دونك هذا سي الفيكول ابار لو فيكول واش نسحق انا باش نفيستي في روحي نولي دريفتر ولا بيلوت فوالا شوف لو بروميير كونساي اللي عطاه لي ايوب عباس وانا جو نعاود نعطيه للناس سي داكيرير ان سيمريك ان سيمريك وي سيمريك لازم يكون عندك un simulateur. D'accord. Le simulateur c'est quoi? C'est PlayStation ou la PC. D'accord. Fait Assetto Corsa ou la Gran Turismo. Gran Turismo. Un G29, volant, pédale, levier de vitesse. C'est un volant, c'est ça. D'accord. Volant, pédale, levier de vitesse et un écran. تتعلم فيه les bases تاع الدريفت. وهذا qu'est-ce qui va c'est quoi l'apport تاعو هاد السيمريك؟ C'est que t'entraîner avec un moindre coût. Bien on va dire le dispositif gars يسقم لك dans les 20 millions. D'accord. وراك تونطريني وراك تقيس وراك تغلط وراك تتعلم بلا ما تاكل لا بياس تاعك ميكانيك وبلا ما تقيس لا طول تاعك. عندك لي سونساسيون فيزيك اللي ناقصين باسكو فوالا عندك لي سونساسيون كامل ابار لي فورس جي لي فورس جي ça existe déjà ça c'est extrêmement cher excessivement cher je préfère gérer ton mobile personnel مي فريمون راح تعلم كاع لي دير الغلطات اللي يديرهم في الطريق راح دير تعلم لي كومبيتونس اللي تحققهم في الطريق اكسيتيرا دونك من هذا ديجا من هذا لو بوين اسكو انت في رايك سي جوديسيو وعفسه مهمه لو كان لي سيمولاتور يولوك نقولوا لا بريفونسيون اسكو لي سيمولاتور زعما سا بوغي اتر ان اوتي باش يعلموا العباد اللي يسوقوا دو باز في البيرمي ولا باغ اكزومبل او سي تري انتريسون نقول لك باللي لي بيلوت تاع فورمولا 1 لي بيلوت دو فورمولا 1 وي beaucoup une grande partie تاع l'entraînement تاعهم سي سور سيم ريسينغ
tout à fait. دونك حنايا لو كان نلحقوا ليطاب وين سيم ريغ نستعملوا لو سيمولاتور ميم في لي زونترينمون عند لوتو ايكول حتخرج من كوميونيتي كاع تاع دي كورس العباد لي بيلوت دو كورس انا كنا نحكي على باس شغل سيمولاتور في اوتو ايكول باش يتعلموا يسوقوا دونك الوغ لا لو كان يكونوا ليبر سا بوغي ميتر ما ميتر بالك شغل تكون ان موان باش يبالك نصيبوا دو فيتور بيلوت اوسي باسكو بون جيماجين سيمولاتور فوتو ايكول راح يكونوا عباد يسوقوا نورمال راح يكونوا عباد يتعلموا نورمال مي سيرمون كاين عباد عندهم ان سارتان طالون لا بروميير فوا اللي ولاو يسوقوا سي سا دونك يقدروا يبانوا من تما نبعثوهم لدوطخ انستيتيوشن دوطخ كاد تعرفوهم نتوما في لاتيم باش بالك يديفلوبي لا باسيون تاع البيلوتاج تاعهم اكزاكتومون لا ما يجيب البيرمي يخرج برا ويبدا يتعلم برا ويبدا يسي برا ويغلط ويدير دي زاكسيدون ويقيس وصافا لو كوتي بوكو دارجون بالك في صحته بالك لو كان مسيم نخرجوا الناس دي كومبيتون هنايا خرجوا بدا يسوقوا ديجا دو باز مليح نعطيك ان اكزومبل برك لا جي تي اكاديمي نيسان جي تي اكاديمي نيسان جي تي اكاديمي ايوب عنده حكايات ما يخلصوش عليها بصراحه يجي لنا ايوب لا بروشين فوا يحكي انا جو جوست بريفي في هذه العفسه لا جي تي اكاديمي ايت اورغانيزي في الجزائر ديجا ان 2015 بارتيسيبا فيها ايوب عباس واللي كيجي هو يحكي لنا ليكسبيريونس تاعو عليها سا سي ان اكزومبل تاع لوتيليزاسيون تاع سيم ريسينغ pour une fin تاع تخرج كومبيتونس تاع البيلوتاج باسكو بون نريزيمي لكم بالخف الحكايه تاع ايوب راح يكون هنا في بروشين فيديو باش يحكي على لا جي تي اكاديمي لا جي تي اكاديمي سي كوا سي تو سامبلومون تحقق الحلم تاع تكون في السياج تاع داركم تسوق تلعب ان جو باش تصير روحك ان فيريتاب بيلوت ولي بيلوت تاع صح دونك ايوب عنده اكسبيريونس معاه وجابر شويه يقول لكم سي بالك الالعاب الالكترونيه لا سيمولاسيون قادر تكون صح ان ترومبلان باش دير عفايس في الصح وتولي ان بروفيسيونيل وديسيبليني في هذا الدومين دونك باش نعاودوا لي واش كنت تحكي لي اون فواتور ودو بريفيرونس تانفيستي في لا سيمولاسيون باش تبدا تانفيستي فيك اكزاكتومون واسكو مور هاد لي دو بوين هاد لي دو بوين تكون درت هاد لي دو ديسيبلين وعندك هاد لي دو مويان تقدر تولي اون فادير عندك دي كومبيتونس ملاح لا كوندويت والبيلوتاج تولي عندك كومبيتونس اللعباس بها وراها يولي الانفستيسمون تاع الفيزيك وي بيان سور كونديسيون فيزيك راك تسمع ايوب ايوب عنده بروبليم مع الفيزيك وي باسكو الدريفتر ولا البيلوت سي ان اتليت سي ان اتليت دو هو نيفو يونكيسي بزاف يضربي راح نحكوا عليها مع ايوب باسكو هو صاق بزاف وعلى بالو سي كوا تاع تدي شحال انا 5 جي بون 5 جي سي باسكو الحقها مي 3 جي ولا 2 جي دمي فيراج هاي حاجه كبيره دونك هادي سيتي بور جوست باش نعطيكم معلومه كيفاش تولي دريفتور في الجزائر بازيكمون enfin d'une manière basique راني حاب نسقسيك une autre question d'ordre plus philosophique نكملوا بها بالك ديجا اسكو في رايك بالك كي دير هاد لي سبور دونجورو في الطريق enfin plutôt في السيركوي اكسيتيرا سيم ريسين دريفت لا كورس اسكو راح تولي انسان ديسيبليني سور لا روت باسكو تتني واحد لا فراز مقبل مانيش شايفها عليها بصح ماذا بيا كان تعاود تحكي لي عليها فوالا دونك بور ريبوندر ا سيت كيستيون عندكم ستيريوتيب توما لي موطار لي دريفتور اكسيتيرا تاع توما مهابل يقول لك موطار عريان موطار ماشي وليد فاميليا موطار تاع مشاكل لي زاغريسيون اكسيتيرا alors que non كاين بزاف دي موطار سي دي architectes سي دي médecins سي دي chef d'entreprise, c'est des gens respectables, etc. Oui, bien sûr. Donc, conduire, l'expression c'était conduire, c'est se conduire. D'accord. L'expression c'est conduire, c'est se conduire. Tu tsog, alors que tu te représentes slogan tag. D'accord. Et slogan c'est une discipline. Quand tu tsog circuit, c'est une discipline de haut niveau déjà. C'est déjà très technique. Tous les slogans تاعك برا vraiment calme, vraiment respecter le code de la route, تحد ساعة في الناس, même الناس يغلطوا تعرف كاش تيفيتيهم بلا ما تقيسهم وما تعيط ما والو, راك très calme. Parce que la dose تاعك تاع الادرينالين راك ديتها برا. D'accord. نعاودوا pour كيما l'analogie تاع سبورت كومبا برا تكون مو exactement كي تكون دير ان سبور دو كومبا برا تيفيتي المشاكل ما تتضارب ما والو. دوكو سي لا ميم شوز مع سبور ميكانيك. سي تقدر تخلي الانسان يكون بلو ديسيبليني اكسيتيرا دونك انا واش راني حاب سيك فيا لا تيم ادرينالين اديكت الكوليكتيف هاد لا فامي اللي راكم تريبريزونتيوها وميديا كيما حنا ريد زون نخلو لوطوموبيل تكون ميور يكون عندها ان اكسي لعباد لي جون سورتو كيما حنا باسكو ماذا بينا نسوقو ماذا بينا نتعلمو دونك جو سي با ان شاء الله انا ماذا بيا نشوف البروجي تاعكم ينجح بوكو دو بروجي ميم حنا عندنا دي بروجي اون كومون دونك اني نستنى صافي بليزير لا بروشين فيديو راح يكون معنا جابر ان شاء الله باش يحكي لنا على الكوتي سبونسورينغ باسكو اليوم حكينا على واش باش تحق باش تكون بيلوت واش تحق كروسا واش تحق كلوب باش تحق سيركوي اكسيتيرا لا بروشين فوا راح يفهمنا كيفاش دير باش تجيب دراهم اكزاكتومون سي كلير كو سا ان شاء الله
تحضر معنا بروشين ايبيزود جو سري غابي تاكويير انا ديجا ميرسي كي جيت اليوم يعطيك الصحه بون انا نقول لكم ابونيو لاشين ريد زون كومونتيو ابونيو لجابر روسي ادرينالين اديكت بعثوا هذا الفيديو لصحابكم عندك قعدنا واحد صاحبنا يهضر بزاف على الكرارس وحايب يدخل في كاع العباد بعثوها له بالك يتعلم بوكو يدي بزاف معلومات اليوم معنا وكونوا معنا في البروشين ايبيزود تاع ريزون بودكاست ميرسي